السلام عليكم تلاميذ وتلميذات المستوى الرابع الابتدائي، مرحبا بكم في درس جديد التناسبية. إذا ماذا نعني بالتناسبية في مفهومها الرياضي؟ دونك هذا درس جديد لابد من فهمه أولا في المفهوم الرياضي. غندوزو الدرس ديالنا. التناسبية ماذا أعني بها؟ هي أعداد متناسبة مثل المضاعفات. دونك خدينا كمثال بالنسبة للمضاعفات. ملي كنقول مضاعفات مثلا ناخذ مثلا مضاعفات 2 داكوغ 2 أو 0 2 4 6 8. دونك هذه مضاعفات دونك متناسبة، يعني ما يمكنش مثلا في وسط 2 و 4 مثلا نلقى 3، أو في وسط مثلا 8 و 12 نلقاو مثلا 11. دونك لا يمكن. دونك هذه أعداد مضاعفات منتظمة، دونك ها نقدروا نقولوا عليها متناسبة. داكوغ متناسبة يعني وسطها ما يمكنش نلقاو شي عدد آخر من غير مضاعفات ديال 2. مفهوم؟ يعني ماذا أيضا أعداد في وضعية متناسبة؟ يعني أنهم إذا تغير أحدهما فإنه حتما يتغير الآخر. مثلا ملي كنقول 2 تساوي 4 أو 2 تساوي 4 ناقص 2. مفهوم؟ دونك هنا إلا تغير لي الحد الأول لابد من تغيير الحد الثاني، يعني باش يبقى عندي داك التساوي دائما كاين. خص دائما فاش غادي نضرب مثلا هذا العدد خصني نضرب العدد الاخر، فاش خصني نقسم هذا العدد نقسم العدد الاخر. يعني اي عمليه درتها قمت بها فنفس العدد خصو يكون في الطرفين معا. مفهوم؟ باش ان الوضعيه عندي دائما كتبقى نفسها، ما يمكنش داك التساوي دائما كيبقى. دونك شوفوا معايا الوضعيه الاولى غتفهموا اكثر. الجدول اسفله يمثل عدد العلب السردين وثمنها بالدرهم. عندي عدد علب السردين وعندي الثمن ديالها بالدرهم. طبعا عندي علبة واحدة ب7 دراهم، علبتان ب14 درهما، 4 علب ب28 درهما، 9 علب ب36 درهما. هنا السؤال اللي مطلوب منكم: هل أعداد الجدول في وضعية متناسبة؟ إذا كان الجواب بنعم فحدد معامل التناسب. دونك تشوفوا معايا هنا نشوفوا واش الاعداد في وضعيه متناسبه، وباش نجاوب انا على السؤال ديالي لابد من تحديد معامل التناسب. داكوغ دونك هنا شوف معايا اعداد السطر الاول مع اعداد السطر الثاني. دائما اقارن اعداد السطر الاول مع اعداد السطر الثاني. شنو كنلاحظ ما بين 1 مع 7؟ يلا دونك باش نوصل انا ل 7 خصني نضرب. دائما كنديروا الضرب او القسمه بحال اللي تعودنا نشوفوا في الاعداد الكسريه، الضرب او القسمه. كنشوف ما عنديش شي عمليه اخرى كنقوم بها. دونك باش نوصل ل7 خصني نضرب 1 في 7 تعطيني 7. وباش انني ندير العكس عاود من 7 ل1 كنقسم على 7 دائما. كنقسم 7 على 7 كتعطيني 1. شوفوا معايا الكولون الثاني. باش نوصل من 2 ل 14 دائما ضربتها في 7. نعم جيد. اضرب 2 في 7 واحصل على 14. كذلك الا بغيت من 14 نوصل ل 2 غادي نقسم على 7. بحال اللي شفنا في التساوي ديال الاعداد الكسريه، كيكونوا عندي عددان كسريان متساويين ولكن عندي اختلاف. هنا عندي 1 على 7 راه هي 2 على 14 راه كيتساواو بعضياتهم، حيت الا اختزلت 2 على 14 غتعطيني 1 على 7. نفس الشيء الا اختزلت عاود ضربها على 28 غتعطيني 2 على 14 غتعطيني 1 على 7. مفهوم؟ دونك كملوا معايا. باش نوصل من 4 ل 28 شنو درت؟ غادي نضرب في 7 كذلك. ونفس الشيء الا بغيت نمشي من 28 ل 4 غنقسم على 7. مفهوم؟ دونك شنو كنلاحظ؟ نكملوا الله يرضي عليكم. خصني نكمل كاع الاعداد ديال الجدول باش نجاوب على السؤال ديالي: هل هي في وضعيه، هل الجدول في وضعيه متناسبه ام لا؟ دونك خصني ندوز عليهم كاملين، ما يمكنش ندوز على 3 الاولين ونخلي الاخرين، لا خاصني نشوفهم كاملين واش في وضعيه متناسبه عاد نقدر نجاوب بنعم ام لا. حيت لو كان نلقى غير وحده مثلا ماشي في وضعيه متناسبه يعني ما محققش فيها هاد معامل التناسب اللي هو 7، دونك اعداد الجدول ما يمكنش نقول عليها اعداد متناسبه لحقاش فيها واحد العدد ما متناسبش مع الاخرين. داكوغ نكمل. دونك 9 في 7 كم تساوي 63 ايضا. مفهوم؟ 63 مقسومه على 7 كتعطيني 9. دونك في هذه الحاله هذه شفنا باللي الاعداد كاملين باش من اعداد السطر الاول باش نوصل لاعداد السطر الثاني كلهم كنضرب 7، وباش نوصل من اعداد السطر الثاني الى اعداد السطر الاول كنقسم على 7 دائما.
مفهوم؟ دونك هذا بالنسبه للتناسب، يعني الجدول هنا في وضعيه متناسبه او جدول اعداد متناسبه. دونك هنا الجواب ديالنا بنعم. دونك هنا غنحدو معامل التناسب. داكوغ؟ نلاحظ ان اعداد الجدول متناسبه، اي ان اعداد السطر الاول دائما كنتعاملوا مع اعداد السطر الاول مع اعداد السطر الثاني. أعداد السطر الأول متناسبة مع أعداد السطر الثاني. ننتقل من أعداد السطر الأول إلى أعداد السطر الثاني بضرب أعداد السطر الأول في 7، وننتقل من أعداد السطر الثاني إلى أعداد السطر الأول بقسمة أعداد السطر الثاني على 7، ومن هنا نستنتج أن 7 هو معامل تناسب. هنا عرفنا باللي 7 هو معامل تناسب، لكن كيفاش غادي نحصل عليه؟ كيف نحصل على معامل تناسب؟ السؤال هنا المطروح. نحصل على معامل تناسب بقسمة أعداد السطر الثاني على أعداد السطر الأول. كيفاش حصلت على هاد 7؟ راه شديت مثلا 7 قسمتها على 1 عطاتني 7، شديت هاد 14 قسمتها على 2 عطاتني 7. دائما أعداد السطر الثاني، هذه قاعدة، هذه اللي عندي هنا قاعدة، قسمة أعداد السطر الثاني على أعداد السطر الأول دائما، اللي هي هذه اللي عطيتكم هنا 7 على 1. شنو ما بيناتهم؟ ما بيناتهم دائما تساوي، حيت كلهم الا قسمت غنلقى عدد واحد اللي هو 7. دونك 7 على 1 كتساوي لي 14 على 2 كتساوي لي 28 على 4 كتساوي لي 63 على 9. هادشي كله كيعطيني كيساوي لي 7. مفهوم؟ دونك هادشي هنا انا كنهضروا على وضعيه التناسب او اعداد متناسبه بالنسبه للجدول. غنشوفوا وضعيه ثانيه يمكن لي نعرف هل الاعداد متناسبه ام لا انطلاقا من واحد التمثيل مبياني. هنا عندي شكلان 1 و 2 يمثلان وضعيتين. نشوف الوضعيه الاولى في الشكل الاول، هل هي اعداد متناسبه ام لا؟ دونك السؤال المطروح هنا، هل هي اعداد متناسبه؟ نعم، فهي اعداد متناسبه. دونك باش عرفتها انها متناسبه، شنو كنلاحظوا من هذا الصفر هذا؟ دونك ملي كنقول تمثيل يخص المستقيم ديالو يدوز ليا دائما من الصفر، ما يمكنش مثلا يدوز من هنا او يدوز من هنا، دائما يدوز من هاد نقطه الاصل اللي كنسميها نقطه الاصل اللي هي 7. دائما شنو كنلاحظوا الجدول غادي نيشان، يعني خدينا واحد المسطره وسطرنا وعطانا واحد المستقيم اللي كيدوز منه جميع النقاط، يعني ملي كناخذ المسطره ديالي كدوز ليا من جميع النقاط. دونك في هذه الحاله هذه نقدر نقول باللي الوضعيه هنا هانتوما تمثيل مبياني لوضعيه اعداد متناسبه، لحقاش دازت ليا من نفس المستقيم. شوفوا معايا الشكل الثاني، الوضعيه التاليه. شنو كنلاحظ؟ انا المستقيم دايز ليا من هذه النقطه اللي هي الصفر، نقطه الاصل، ولكن ما غاديش ليا مستقيم، غادي كيتزيغزاغي. داكوغ؟ دونك غادي مره كيطلع مره كيهبط. دونك هنا ما يمكنليش نقول ان الاعداد متناسبه، ليست اعداد متناسبه لانها لا تنتمي الى نفس المستقيم، ما غاداش ليا بواحد المستقيم قاد. مفهوم؟ دونك هنا اعداد غير متناسبه. دونك كاستنتاج نقدروا نخرجوا منه من هذا الشيء، يمكن ان تمثل الوضعيه التناسبيه بكيفيه مختلفه. شفنا جوج ديال الوضعيات بواسطه جدول، ننتقل من سطر الى اخر، وذلك بان نضرب او نقسم على نفس العدد، اي نفس معامل التناسب كما سبق ورأينا في الوضعيه الاولى. كيف شفنا الوضعيه الاولى بواسطه التمثيل المبياني جميع النقط مرتبه. دونك شوفوا معايا لديكم بواسطه التمثيل المبياني جميع النقط مرتبه على مستقيم يمر من النقطه او، يعني ديك النقط مرتبه على واحد المستقيم، يعني كدوز ليا من نفس المستقيم، ما كيتزيغزاغي ما والو، ما كيدبدبش، كيمشي نيشان بشرط انه يدوز ليا من نقطه الاصل اللي هي او، اي ان النقط مستقيميه تمر من نفس المستقيم كما هو الوضع في الشكل 2 او في الشكل الاول، في الشكل 1 عفوا، هنا في الشكل 1 وليس 2، في الشكل الاول. عفوا على هذا الخطأ، عفوا. مفهوم؟ كما هو مبين، كما هو الوضع في الشكل الاول. مفهوم؟ كتطبيق خذوا تمارين صفحه 98 والصفحه 99. دونك انا نجزت هنايا شي تمارين تصحيح ديالها، ولكن قبل ما تشوفوا الله يرضي عليكم الصحيح انا غنصيفط لكم الفيشي وورد. قبل ما تشوفوا التصحيح طبقوا هادشي اللي قلت بالنسبه للتمارين، وعاد اللي ما فهم شي حاجه يسول ولا يرجع لهذا التصحيح اللي درت انايا. داكوغ؟ ومن بعد خذوا التصحيح ديال التمارين. مفهوم؟ يلا بون كوراج.